رائعة نشاهدها دائما. خليها صور، خلي صور تواصل الصور. علي بن شيخ بدون تعليق، فريق من القسم الثالث، هل يحدث هذا في فريق آخر أو في بطولة أخرى؟ القسم الثالث، حتى وزير الشباب والرياضة تفاجأ، وكل من حضروا من المكتب الفيدرالي لهذه الأجواء، حوالي 80 ألف متفرج في عنابة. بصراحة هذا الفريق يستحق بنا الآن الصعود إلى القسم الأول بدون المرور على القسم الثاني بالنظر لهذه الأجواء الرائعة. ويضحك مصطفى كويس. والله نقول لهم ناس عنابة تبارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. عطاو صورة جميلة. لأن أنا منا من البلاطو فرحان، تمنيت لو كان كنت تما ونشوف هذا ال spectacle هذا، c'est magnifique. اللاعبين توقفوا وحاولوا يشوفوا. bien sûr، ça c'est beau، c'est magnifique. تشوف هاد الحوايج شوية في ال National un في الارجنتين، بوكا جونيور، ريفر بلايت، صح. تشوفهم هنا. نقول لهم عنابة troisième division، علاه؟ c'est une ville de footballeurs، c'est une ville de football. الناس هما بالذات ناس هواويين، فهمني، ناس يحبوا الفن. ناس عنابه. ولهذا انا نتمنى ان شاء الله من السلطات هادو ما ي méritent un grand sponsor، هادو ي méritent un grand sponsor. علاه؟ parce que ي drainent une foule كبيره. نعم كبيرة. ماشي كيما certains عندهم زوج ثلاث قطوط ولا اربعة ولا ما ستاد فارغ. certains clubs واش عندهم؟ 5000، 10000، كاين les maximum 15000 spectateurs. هنايا troisième division ي drainent 60000 ولا plus. لازم لهم un sponsor de grande qualité، لان الشبيبة هنا في عود تروح الان امور اخرى ولا راهي تجي تزهى، se défoule، راهي تتفرح وكذا. انا نتمنى ان شاء الله هنا عنابة تدخل في même السياسه. اني d'accord، نقول انني suis d'accord، لان كان certains clubs طلعوا هكذا، faut pas نغطيو بالحبل. تك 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 طلعوا. واش نادي بريزيل، بريزيل تاع السبعينات كل عام طالعين من طالعين هذا طالعين طلعوا زط صابوا روحهم في division. باش ما نغلطوش الناس بلي كاين اللي يقول لك طلعنا، ما طلعتوا والو، طلعتوا ب l'ascenseur. طلعتوا ب l'ascenseur. هذاك l'ascenseur يمشي بالفحم، يمشي بالفحم. هي اسمح لي. نعم تفضل. عنابة انا نتمنى لهم sponsor كبير، وهادو même السياسيين كي ينجموا يدخلوا indirectement باش يكونوا في ال division 1، لان c'est une ville de football. C'est une ville qui draine stade 60000، 60000. 80000. ايه ولا 80000 ولا 100000، في عوض يكون برا يدير امور ماشي مليح، toute la semaine يخمم كيفاش يدير les tifos وكذا. c'est une bonne chose، لان كاين des équipes، انا نقول certaines équipes راهم ي déranger و شويه. كاين certaines équipes راهم ي déranger و. نروح لمحمد.